في مشهد أصاب العالم بحالة من الصدمة والذهول، آلاف الأفغان في مطار كابول يجازفون بحياتهم ويبحثون عن طريقة للهروب من مصير غامض ومجهول وسط طلقات من الجنود الأمريكيين الذين يتولون مهام حماية المطار العسكري، حيث يتجمع العديد من الدبلوماسيين بانتظار إجلائهم. محيط المطار شهد حالة من الفوضى وعدم التنظيم بمجرد بدء عملية إجلاء الرعايا الأمريكيين، والتي وضعت المواطن الأفغاني أمام مفترق طرق، فتشبث بعض الراغبين بالفرار بعجلات الطائرات في محاولة للهروب من موت محتمل إلى موت حتمي. نريد الحياة هو ما كان يردده الأفغانيون الوافدون إلى المطار بعد عجزهم عن إيجاد طريق يمكنهم من العيش بسلام في بلد حولت الحرب حضارته إلى أرض دم وخراب. بهذه المشاهد يطوي آلاف الأفغانيين صفحة النزاع بين حركة طالبان والحكومة الأفغانية ليفتحوا باب الهجرة بآمال محطمة نتيجة مخلفات التصعيد الذي شهدته البلاد والذي قلب موازين الاستقرار فيه رأسا على عقب. مطار كابول إذن تحول إلى منصة يبحث فيها الأفغانيون عن بر الأمان والسلام، متحدين كل المخاطر التي يمكن أن تصيبهم في سبيل بلوغ ذلك.